نسوان يقتلونهن، جهال يقتلونها، الشياب يقتلونه، الجامع حرقوه هو والقرآن مالته. حرامي هذوله كل شيء ما خلوا علينا، نهبونا، ذهبنا فلوسنا، كل شيء ما خلوا علينا. كتلونا الله وكيل كتلونا. عمره سنتين طفل يقتله ويذبح بالمشروع مال مي. ما خلاهم طرق الثياب، كل شيء ماكو، حتى ثيابنا حرقوهن وعبينا. هسه من العالم هاي انطونا كفيلك الله، هذه العبيه والفوطه وانطونا العالم. وشاربكم وشارب كل طيب، اللي يلعب بامن هاي المحافظات ويلعب باستقرارها الا اكسر ظهره. الا اكسر ظهره. وشاربكم وشارب كل طيب، اللي يلعب بامن هاي المحافظات ويلعب باستقرارها الا اكسر ظهره. الا اكسر ظهره. كل الشرطة، كل القوات موجودة، وهم قبالهم ويضربون بالقريه وهم يدحجون عليهم. يابا انتم عليش جايين لعب؟ اكو واحد يقتل مريض نايم، كسر رجليه صار له سنة ونايم يجون عليه يقتلونه. يعني ابشع الطرق، حرق، قتل، سلب، يعني تفليش للمنازل، نزوح للعوائل. حرقوا بيوتنا، حرقوا سياراتنا، كتلوا ولدنا، كل شيء ما خلوا علينا. يعني وتجريف البساتين، حرق البساتين ما خلت، اعدامات ميدانية. ضابط يتوسل بي، يا معود عوفون يتوسل بي، يتوسل. لا يخاف من ضابط، لا يخاف من شرطي، كيف شايل شلابه ويفتر على السيارة يفشش بالتاير على المود يحرقها. وشاربكم وشارب كل طيب، اللي يلعب بامن هاي المحافظات ويلعب باستقرارها الا اكسر ظهره.